القاهرة والناس نشرة إخبارية جديدة، إليكم أبرز عناوينها. الخارجية: العلاقات المصرية الأمريكية تخرج من دائرة التوتر. طارق عامر: 11.6 مليار دولار وفرتها البنوك للاستيراد. الشروط الروسية لعودة السياح. الفاو تحذر من زيكا المدمر. وإليكم تفاصيل النشرة. العلاقات المصرية الأمريكية تخرج من دائرة التوتر، فقد أكد أحمد أبو زيد المتحدث باسم الخارجية أن محادثات وزير الخارجية سامح شكري مع أعضاء الكونغرس اتسمت بقدر كبير من الإيجابية والرغبة المتبادلة في تحقيق المزيد من التفاهم والتقارب، مشيرا إلى أن جميع اللقاءات مع أعضاء الكونغرس بمجلسيه عكست اهتماما وحرصا من الجانب الأمريكي على تعزيز العلاقة مع مصر، وإدراكا بأهمية دورها الإقليمي لدعم الاستقرار في الشرق الأوسط. 11.6 مليار دولار وفرتها البنوك للاستيراد خلال 3 أشهر، هذا ما أعلنه طارق عامر محافظ البنك المركزي، مشيرا إلى أن البنك المركزي ينسق مع البنوك لتغطية طلبات الاستيراد للسلع الأساسية والمواد الخام ولسداد المستحقات المعلقة للمستثمرين الأجانب في سوق المال المصرية، لافتا إلى أن أرصدة الاحتياطي الأجنبي بلغت 16.477 مليار دولار بنهاية يناير 2016 بارتفاع قدره 32 مليون دولار عن ديسمبر. بعد استقالة النائب كمال أحمد وتراجعه جدل جديد في مجلس النواب حول استقالة سر صيام، ففي الوقت الذي أكد فيه المستشار المستقيل أن قراره النهائي ولن يتراجع عنه على الإطلاق حتى لو رفضه البرلمان، أصر نواب بعض الأحزاب على رفضها حتى لا تفتح الباب أمام استقالات جديدة، في حين يرى آخرون أن وجوده على عكس رغبته لن يكون مفيدا. عودة السياح الروس في الربيع، فقد نقلت صحيفة جازيتا روسية عن مصدر رفيع قوله إن حركة الطيران بين القاهرة وموسكو سيتم استئنافها في مارس المقبل، موضحا أنه سيتم وضع توصيات جديدة من روسيا، من بينها تجديد الإجراءات الأمنية وزيادة عملية تفتيش الأمتعة من الركاب على متن الطائرة سيصل من روسيا. الفاو تحذر من زيكا، فقد قالت منظمة الأمم المتحدة للأغذية والزراعة أن الخسائر البشرية من وباء زيكا يمكن أن تصبح مدمرة، موضحة أن أحد الإجراءات الأكثر حسما لمكافحة انتشار هذا المرض هو تكثيف السيطرة على أسراب البعوض الناقلة لها، مشيرة إلى أن هناك تدابير أكثر إلحاحا وذات بساطة نسبية عن استخدام المبيدات، ومنها إزالة المياه الراكدة التي يلجأ إليها البعوض للتكاثر. لا تهاون مع تجاوزات الشرطة، فقد أحال المحامي العام لنيابات جنوب المنيا ضابط شرطة إلى محكمة الجنايات بتهمة إحداث عاهة مستديمة واستعمال القسوة ضد أحد المواطنين، وكان المجني عليه قد تم عرضه على الطب الشرعي أكثر من 3 مرات قبل إصدار تقريره النهائي الذي قرر إصابته عليه بعاهة مستديمة نتيجة الضرب. مشاهدينا، إلى هنا انتهت نشرتنا، إلى اللقاء في نشرات أخرى بإذن الله.